يا الله، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. بتاريخ 11/2/2025 ينطلق سباق الأبطال، أبطال البصرة 180 185 هاوي بإدارة البطل أنور الفريجي وحيدر الصافي، سباق زاخو 900 كيلو جو. واحنا اليوم ضيافة ابو ديار، مشكور على حسن الضيافة والاستقبال. وهاي احنا اخر نقطة بالعراق، هذا الجبل تركيا، وهاي احنا بزاخو، وهاي طيوركم وصلت بخير وسلامة. وهذا مكان الانطلاقية، وهاي الشمس ما شاء الله. شوفوا الجو يا الله، شوفوا الوقت، هذا التاريخ والوقت 7:17، 11/2/2025. والتوفيق لكم يا أبطال، الله يوفقكم إن شاء الله. الله يوفقكم إن شاء الله. تحضر، يلا حضر، اطلق اطلق، يلا. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. وهاي الشمس اخوان، وهاي الطيور. دقرين دقرين، طلع الطيور كلها ما شاء الله، ما شاء الله. التوفيق لكم يا أبطال. انطلق الحمام 7:17. ما شاء الله، حمام توجه صحيح. هاي البصرة صحيح ما شاء الله. قبل قلنا لكم زاخ وزاخ إن شاء الله، الله يوفقكم. وقبل سيدي، يستاهلون أبطال البصرة ما شاء الله.